طيب بسم الله الرحمن الرحيم. احنا وقفنا المرة اللي فاتت عند البروجكت سيلكشن ميثودز. تمام. لما باجي في المشروع ألف ومشروع ب هاخد ده ولا هاخد ده. تمام. بقول ان انا عندي كذا طريقة. الطرق دي مرجعياتها كلها كالكوليشنز وطرق حسابية. البي باك بيريود هنشوف كل واحدة سريعا. اوبورتيونيتي كوست والكونستريند اوبتمايزيشن والريتيرن اون انفستمنت والبريزنت فاليو والفيوتشر فاليو والنت بريزنت فاليو والايكونوميك فاليو ادد. اغلب الميثود دي بيجي عليها مسألة او اتنين في الامتحان، بس اهم من انك تعرف تحل المسائل او تحل الكالكوليشنز الحسابية انك تفهم الطريقة نفسها قايمة على ايه. طيب الباي باك بيريود باينه من اسمها. تمام. انت عندك بروجكت معين، تمام، وليكن هذا المشروع الاكسبكتد كوست بتاعته 80,000. تمام. المشروع ده خلاص والكوست بتاعتك 80,000. طيب واقول لك انت عايز تشوفه هتسترد الانفستمنت بتاعك ده، انت هتصرف عليه 80,000 عشان يقف خلاص، يبقى عندك بروجكت وهيبتدي يشتغل. لما اوصل لنقطة ان انا خلصت البروجكت ده انا محتاج ان انا استرد قيمته، لكن اثناء فترة استرداد قيمته البروجكت ده ما بيكلفنيش حاجة، بيكلفني سواء رانينج كوست سواء مينتيننس سواء خلافه، بتبقى الكوست بتاعته بضيفها. فهم هنا قال لك ان احنا عملنا استيميشن للاول وتاني سنة الكوست الراننج اللي بتحصل بتاعتي في هذا البروجكت 10,000 دولار. يبقى انا كده وبعدين قال لك انك الانيوال سيفنج او اللي انت هتقدر تجيبه منه في السنة 50,000. تمام. يبقى انت هتسترد القيمة المصاريف بتاعتك اللي انت صرفتها على قد ايه؟ على سنتين. تمام. بمعنى ان انا هاخد 80 زائد 10 زائد 10 واقول ده التوتال كوست. ما انت لو عايز تجيبها على طول بحساب الصورة طيب واضحة عند الزملاء ولا لا؟ ما انت احمد مصطفى بيشتكي من الصورة، هل كله بيشتكي ولا لا؟ معلش يا باشمهندس احمد تراجع الريزوليوشن بقى. طب هي ليها حسبة بسيطة خالص وهي سهلة ما فيهاش اي تفكير. انت بتاخد الانيشال كوست بتاعت البروجكت زائد الراننج ده لو هو مديهولك ثابت بتضربه في ان، خلاص، وبعدين بتشوف السيفنج بتاعك في السنة كام تقسمه على الايه؟ على السيفنج دوت. تمام. هيطلع لك على طول انت تقدر تجيب الباي باك بيريود بتاعتك تطلع سنتين تطلع 3 تطلع 4 زي ما تطلع. تمام. في الحالة دي في ناس دايما تقول لك ايه؟ خلي بالك بقى، تيجي تختار انهي مشروع فيهم اللي الباي باك بيريود بتاعته لما يسألك يقول لك انهي مشروع فيهم افضل. بالنسبة لك المشروع اللي الباي باك بيريود بتاعته اقل، خلاص، حتى لو كانت تكلفته اعلى، بس بشرط ان انت يكون عندك الفاينانس. ما هو يعني مش تقول ان الباي باك بيريود بتاعته وخلاص، لا، لو انت عندك التمويل اللي يكفي للمشروع دي اللي ممكن يطلع تكلفته اعلى. لو ما عندكش خلاص انت ما عندكش اختيارات، انت بتعمل اكسكلوجن بقى للمشروع دي من الاصل. دي الباي باك بيريود بمنتهى البساطه. الاوبورتيونيتي كوست هي تكلفه الفرصه اللي انت اخدتها. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت لو اخترت المشروع مثلا عندك مشروعين، خلاص، تمام، واحد ب50 واحد ب80. لو اخترت ابو 50 خلاص، يبقى انت كده الاوبورتيونيتي كوست بتاعتك كام؟ للبروجكت التاني اللي هو ابو 80 يبقى دي الاوبورتيونيتي تكلفة الفرصة. خلاص. ليه؟ لان انت خدت المشروع ابو 50 بدلا من انك تاخد المشروع اللي هو ب80 اللي قيمته 80. يبقى تكلفة الفرصة، تكلفة انك خدت
هي الايه؟ ال 80. طيب الكونستريند اوبتمايزيشن حساباتها معقده، لكن اللي منكم يعرف اللينير او النون لينير بروجرامينج. اللينير بروجرامينج عامه ويعني نديك وانت عليه احدى الطرق اللي بتستخدم في حتى في السكيدولينج. تمام؟ انت كل الناس متعوده على حاجه اسمها السي في ام وخلاص والبار تشارت والكلام، لا، في طريقه ثانيه بتعتمد على اللينير بروجرامينج. تمام؟ من ضمن استخدامات اللينير بروجرامينج غير السكيدولينج ان انت تحدد بيها برضو ايه؟ الكونستريند اوبتمايزيشن ميثود. تمام؟ انك تختار الايه؟ المشروع. مش هيجي لك عليها مسائل وليها ديتيلز كتير جدا ان شاء الله. دي ممكن تتعطى لكم في السكيدولينج كمان حتى بالتفصيل لما تيجوا في كورس السكيدولينج في معهد المشروعات ان شاء الله عز وجل. تمام؟ طيب انت بس تعرف اسامي دول: انتجر بروجرامينج، دايناميك بروجرامينج، مالتي اوبجكتيف بروجرامينج، لان كل واحد فيهم ايه؟ قصه طويله، واللي لازم تعرفه وتحطه في يعني في ذهنك من الان اللينير والنون لينير بروجرامينج. لان اللينير بروجرامينج ده بنستخدمه في الريبيتيتيف بروجكتس اللي بيكون فيها ريبيتيتيف يونتس، زي مثلا 1000 وحده سكنيه، مش عارف 1000 فيلا، كلام زي كده، مالتي ستوري، مش عارف 800 دور، حاجات كده. تمام؟ طيب بعد كده بروح لحاجه اسمها طرق او معادلات بقى البنفيت ايه؟ كوست ريشيو. هنشوف منهم كذا حاجه. اول حاجه فيهم الريتيرن اون انفستمنت، ده هتلاقوه حاجه مشهوره جدا في الشركات بالذات الانترناشونال. تلاقيه يقول لك انا عايز الار او اي ريبورت، والار او اي ريبورت ده يعني لازم بتعمله كل 3 شهور، بتعمله حتى للمشروع. طيب ايه هو الار او اي بقى؟ بيحسبها ازاي؟ بيقول لك انا هعمل مشروع يكلفني 100,000، خلاص المشروع ده هيجيني منه 250,000، يبقى انا عندي البنفيت من المشروع كله، خلاص الجروس اللي داخل لي 250,000، اطرح منه الكوست يديني النت، اقسمه تاني على الكوست يديني الريتيرن اون انفستمنت. يعني يقول لي انت عملت انفستمنت مقداره 100,000، رجع لك مره ونص الانفستمنت ده. خلينا ناخد المثال دوت. المثال بيقول لك 250,000 دول اللي جايين من المشروع، اطرح منهم تكلفتك اللي هي 100,000، خلاص، وارجع اقسمها تاني على التكلفه، يطلع لك 1.5. هي دي بمنتهى البساطه الار او اي. تمام؟ لحد دلوقتي الناس متابعانا؟ الزملاء الموجودين متابعيننا ولا؟ طيب تمام. هم شويه الطرق بسيطه مش صعبه، بس ايه يعني بس نفهمها ككونسبت ما نحفظهاش. تمام؟ طيب نروح للفيوتشر فاليو. الفيوتشر فاليو خلاص هو بمنتهى البساطه بيقول لك انت النهارده معاك دولار، هتصرف على المشروع دوت دولار، خلاص، لكن ده الدولار اللي بتصرفه دلوقتي. فما تقول لي انا صرفت على المشروع ده 100,000 دولار، خلاص، وتيجي تحسب قدام المكسب والخساره بتوعك، ما تحسبش على 100,000، لانك الدولار بتاع النهارده مش هو الدولار بتاع بكره، مش هو الدولار بتاع كمان سنه. تمام؟ فده اللي خلاهم يلجأوا بقى ايه؟ لحاجه اسمها الفيوتشر فاليو. الفيوتشر فاليو دي بيحسبها ازاي؟ قال لك باخد الكرنت فاليو، تمام، يضربها في 1 زائد اي، تمام، ايه تو ذا باور اوف ان، اللي انت توصل ايه؟ لاس ان، اللي هي قال لك ان الاي دي هي الانترست ريت، والان هي عدد الايه السنوات بتوعك او البيريودز اللي محسوب عليها الانترست ده. دي لو انتوا فاكرين زمان حتى كنا واخدينها في ابتدائي، اللي هي كان اسمها الفايده المركبه، خلاص. طبعا احنا عارفين ان هي ايه؟
الفايدة المركبة والكلام ده يعني ايه لهم فتاوى شرعية ليسنا بصدد ان احنا نناقشها احنا دلوقتي ولسنا اهل ليها. المهم anyhow احنا بناخدها كأنها طريقة للحساب بغض النظر بقى دلوقتي عن المشروعية بتاعت هذا الكلام. خلاص دي احدى طرق الحساب الموجودة. تمام. طيب هو اعطي مثال بيقول لك ان انت لو عندك فاليو 100,000 خلاص والانترست ريت بتاعك 5%، انت بتحسب، انا بقول لك ان انت عندك دولار النهارده انت تصرف 100,000 على المشروع. ال 100,000 على المشروع دول هتصرفهم في قد ايه؟ هتصرفهم في سنتين. تمام. وانت اصلا تفترض يا سيدي ان المشروع ده تمويله مش معاك، انت واخد الفلوس دي، هتدخلونا بس في شبهه، يلا ماشي، حد واخد الفلوس دي قرض خلاص وبتحسب عليه فايده. تمام. عارفين ان حرام شرعا. تمام. احنا بناخد المثال كمثال بس. فبالتالي ان الكرنت فاليو بتاعتك اللي هي الدولار بتاع النهارده ده اللي انت بتصرفه النهارده ده ما هوش في حقيقته دولار، لان انت هتدفعه اكتر من دولار. خلاص. فبيحسب قيمته بعد سنتين، يعني المشروع ده عشان يخلص هياخد سنتين، فبياخد 1 زائد الفايده خلاص اس عدد السنوات او عدد البيريودز اللي بتحاسب عليها الانترست ريتس. تمام. فبيطلع لك القيمه ال 100,000 دي حقيقتها 110,250، تبقى هي دي تكلفه الايه البروجكت ده اللي انت هتختار عليها. ازاي بقى هتختار عليها؟ هيجي لك مشروع A ومشروع B، يطلع لك الفيوتشر فاليو بتاعت المشروع A مثلا هيلعب معاك في ايه؟ هيلعب معاك في الانترست ريت. هيقول لك مثلا عندي مشروع A تكلفته 100,000 والانترست بتاعه 5%. مشروع B هاخده ب 90,000 والانترست بتاعه مثلا 6%. تيجي اما تحسب، ده مثال، ها لو حسبة طلعت غلط يعني رفلي كده ما حدش يقول لنا انت قلت مثال غلط، انا بقول لك بس كمثال. يعني حسبت ال 100,000 فايدة ال 5% دي في السنتين طلعت لك 110,250. مثلا خدت ال 90,000 او خلينا ال 80,000، حسبت ال 90,000 في الفايدة اللي هي 6% على سنتين، طلعت لك ان هي ايه مبلغها اكبر، يعني الفيوتشر فاليو بتاعتها اعلى، على الرغم من انها باينه لك ان ده تكلفته 100,000 وده تكلفته 90,000. بس لما هتدخل الانترست ريت بتاع كل مشروع من دول هتلاقي انك لا، انا هاخد المشروع اللي ابو 100,000 اللي هو باين لي من الاول انه غالي. ليه؟ لان الفيوتشر فاليو بتاعته ايه بالنسبه لي هتبقى اقل عليا. خلي بالك المكان بيختلف، انت لو تحكم عليها من وجهه نظر ان انت اللي دافع فلوس خلاص، فبالتالي ايه مش هتاخد الايه اللي الفيوتشر فاليو بتاعته عليك اقل، اللي تكلفته عليك اقل في الحاله دي. تمام. طيب بعد كده عندك البريزنت فاليو خلاص. طيب البريزنت فاليو بقى عكس اللي احنا قلناه ده. الاولاني انا كنت بحسب الفيوتشر فاليو للحاجه اللي انا للايه للدولار اللي معايا النهارده او اللي انا بصرفه النهارده. البريزنت فاليو بقى بيقول لك لا، انت البروجكت ده هيطلع لك فيوتشر فاليو، يعني انت عندك قيمه دخل هيجي من المشروع ده كمان سنتين او كمان 7 سنين او 5 سنين ايا كان، له قيمه. بس انت بيقول لك بقى ما تقارنليش، ما تقوليش المشروع الف قيمته كمان 5 سنين 500,000 والمشروع ب قيمته كمان 5 سنين 600,000 وتقول لي انا هاخد المشروع ايه مثلا بي لانه هيجيب لي دخل اكبر مثلا. فبالتالي يقول لك لا، شوف الاول انت البريزنت فاليو بتاعتك قد ايه اللي انت هتصرفه على المشروع الف قد ايه، ولا هتصرفه على المشروع بي قد ايه كبريزنت فاليو اللي انت تصرفه النهارده عليهم. فبيجيب قيمه الدولار خلاص، بيجيب انت البروجكت هيجيب لك دولار كمان سنه، يقول لك لا طب الدولار ده قيمته النهارده كام؟ بالنسبه لك بيمثل عليك انت كمشروع كام؟ خلاص. فبياخد الفيوتشر فاليو يقسمها على 1 زائد اي على اي كل دوت ايه اس ان.
تمام؟ كانه بالظبط رجعها لمين؟ احنا فوق كنا بنحسب حاجه اسمها الفيوتشر فاليو، هو عكس هنا بقى، كانه خد القيمه اللي هي موجوده عنده كفيوتشر فاليو وبيقسمها تاني عشان يرجع الايه؟ البريزنت فاليو. يعني ممكن يديك السكتين، يا يقول لك احسب لي الفيوتشر فاليو وتقارن على اساس الفيوتشر فاليو، يا يديك مشروعين كل واحد فيهم يديك الفيوتشر فاليو بتاعته، يبقى انت تردهم للبريزنت فاليو مثلا عشان تقارن، او لو ما طلبش منك تردهم خلاص وعندك كل الداتا خلاص، ما انت ممكن تختار على اساس الايه؟ قيمه الفيوتشر فاليو من غير حتى حسابات عشان ما تضيعش وقت في الايه؟ في الامتحان. تمام؟ طيب فده كمان دوت قال لك انت كده دايما حساباتك عند اخر السنتين او عند اخر الثلاث سنين. طب ما انت في فلوس بتاخدها في الوسط، يعني في النص انت النسبه اللي انت بتحسب عليها فوائد دي مش مظبوطه. فقال لك في حاجه اسمها النت بريزنت فاليو بتاخد في حسابها خلاص الايه اللي انت بتتسلمه مثلا في اول سنه او ثاني سنه او ثالث سنه وهكذا خلال المده. كومبليكيتد شويه مش هيجي لك عليها مسائل خلاص. طيب بعد كده عندنا حاجه اسمها الاي ار ار خلاص، دي ممكن تسمعها كتير قوي خلاص، وبالذات اللي هيشتغل فيكو ريال استيت، اللي بيشتغل كديفلوبر خلاص. الريال استيت خلاص دايما يحسبوا الاي ار ار خلاص. الناس اللي هي بتعمل زي شركات اللي هي التطوير العقاري، شركات التطوير العقاري، المطور دايما دماغه تبص للاي ار ار. المقاول خلاص، شركات المقاولات بقى دايما دماغه تروح لمين؟ للاي او ار. تمام؟ طيب ايه هو بقى؟ ايه هو الاي ار ار؟ الاي ار ار دوت الانترنال ريت اوف ريتيرن خلاص. وهو عباره عن ايه؟ عباره عن يعني كانك بتعكس البريزنت ايه؟ النت بريزنت فاليو. تمام؟ انت بتعكس النت بريزنت فاليو، ودوت الاي او ار خلاص بيبين لك تفصيله الايه؟ كانه بريك كده، كانه بريك للريت اوف ريتيرن. الريت اوف ريتيرن يعني ايه الريت اوف ريتيرن بالنسبه لي؟ عشان انا قبل ما الناس تسال طيب بص، انت الريت اوف ريتيرن ده انت العائد اللي بيرجع لك بمعدل قد ايه؟ خلاص، كانه عامل زي معدل ايه كده؟ معدل استرجاع للاستثمار يعني. طيب ايكونوميك بقى فاليو ادد خلاص، هي برضو عباره عن اكستنشن، امتداد للنت بريزنت ايه؟ للنت بريزنت فاليو. بيحسبها ازاي؟ بيقول لك الريتيرن اوف كابيتال على الكوست ناقص الكوست اوف كابيتال على الكابيتال انفستد ان بروجكت. تمام؟ اهلا بيك يا استاذ ايمن، معلش احنا في المحاضره 26 تشرفنا ان شاء الله لو يعني انت تعرف على الطريقه، لكن ان شاء الله في حسب تخصصك في محاضرات في كل شيء ممكن تشوف اللي يناسبك وتحضره. طيب احنا كده خلصنا طرق اختيار الايه؟ المشروعات. هننطلق الان بقى الى المونيتورنج اند كنترول. طيب المونيتورنج اند كنترول عندنا هنا هناخد زي ما ابتدينا زمان باول حاجه السكوب. اهلا بيك يا باشمهندس لطفي، شرفونا ان شاء الله. من يوم 15 هيكون اتفتح معهد اداره المشروعات، و ان شاء الله عز وجل هيكون في نخبه من الساده الافاضل اساتذه الجامعات هيدرسوا لنا ان شاء الله عز وجل مجموعه هائله من الكورسات ان شاء الله.
لا ده فاهم. طيب احنا هنذهب الان للسكوب. هنرجع تاني للسكوب مانجمنت. طيب تمام. طيب النهارده هنبتدي بقى ان شاء الله عز وجل اولى عمليات المونيتورنج اند كنترول. احنا خلصنا خلصنا انيشيشن، وخلصنا معاها الكلوزنج، خلصنا البلاننج، وخلصنا الاكسكيوشن. والنهارده نبدا ان شاء الله عز وجل المونيتورنج اند كنترول. في دورات ان شاء الله عز وجل يا اخي الفاضل من البدايه ان شاء الله، بس ننتهي من هذه الدوره. لكن من يوم 15 الاسبوع القادم قبل ما انسى، الجمعه القادمه ان شاء الله عز وجل من 8 ل 10 مساء بدايه محاضرات سلسله محاضرات في المحاسبه الماليه. فنرجو من كل المهندسين يحضروها، لان بعد دوره المحاسبه دي هيتعاطى فيها دوره ثانيه متعمقه في محاسبه شركات المقاولات. بس الدوره دي هتبقى عامه للكل، تجاره وهندسه. لا المحاضرات مش على الايميل، ما نقدرش نبعتها على الايميل. تتفضل تحضر على الزملاء اللي حاضرين يقولوا لي ياخدوا المحاضرات منين، بس عشان انا ما اخرجش بره موضوع المحاضره. اللي حاضرين يدوا له لينكات اللي ياخد بيها المحاضرات. اللي حاضرين يتولوا الرد بعد اذنكم، القدام يتولوا الرد. طيب السكوب احنا قلنا دلوقتي انت اول ما هتيجي تعمل مونيتورنج اند كنترول لازم تروح تعمل مونيتورنج اند كنترول على مين؟ تعمل كنترول على الموضوع كله. تمام؟ طيب يبقى اول حاجه تبتدي تشوفها هتفيريفاي السكوب. خلاص ليه هتعمل فيريفيكيشن على السكوب؟ لانك محتاج تاخد الاكسبتنس ان انت خلصت الديليفرابلز بتاعتك. تمام؟ حد من القدام بس يا ريت يدي الناس اللينكات المنتدى والموقع والكلام ده كله. تمام؟ طيب انت بتفيريفاي السكوب خلاص عشان تحصل بيه على الاكسبتنس خلاص بتاع الستيك هولدرز بتوعك. طيب ومش بس ان الفيريفيكيشن يتعمل بواسطتهم، لا ده انت عندك بيتعمل بواسطه التيم بتاعك، وبيتاكدوا ان الديليفرابلز دول بقوا جاهزين خلاص قبل ما الستيك هولدرز والكاستمرز يعملوا الفيريفيكيشن بتاعتهم على الديليفرابلز. هو احنا بس عشان احنا في مرحله متقدمه، وبعدين يعني اخوكم زي لسه مهندس بنحصل على درجه دكتوراه يعني. طيب المهم يعني نكمل. فالديليفرابلز دي اللي هي الحاجات اللي انت شرحناها للزملاء قبل كده. يعني انت المنتج او الشيء اللي انت بتسلمه اللي انت كان المفروض تعمله، وليكن مثلا الديليفرابل بتاعك عماره، مجموعه عمارات، مشروع، ايا كان. تمام؟ طيب يبقى انت لازم الستاف بتاعك خلاص يشيك على هذا الكلام. طب لو الديليفرابلز ما كانتش مطابقه وبتقابل الكرايتيريا اللي كانت محطوطه، يبقى انت النهارده اصبح عندك تشينجز. خلاص يبقى تعمل تشينج ريكويست وتبتدي تشوف بقى العيوب ايه خلاص، وتبتدي تاني تعالجها. تمام؟ لانك كده ما سلمتش الديليفرابل المطلوب. الحته دي لخصها لك في بروسيس. ايه هي؟ قال لك انت عندك الدايركت اند مانج بروجكت اكسكيوشن، بيطلع منه الديليفرابل بتاعتك. هتعمل عليها ايه؟ هتعمل عليها كواليتي كنترول. اصبحت فاليد هتعمل عليها سكوب فيريفيكيشن. لو هي اوكي اكسبتد يبقى انت كده بتعمل كلوز للبروجكت
او للايه للفيز اللي انت فيها ديت. بعد كده يبقى انت كده عندك الفاينل بروجكت او السيرفيس او الايه او الفاينل ايه ريزلت خرجت، يبقى انت كده خلصت الايه الموضوع. تمام؟ لو بصينا كده عليهم هو ده اللي انت ايه محتاجه من القصه. طبعا جزء البلاننج والانيشيشن ده ايه مش واضح هنا، لكن ده خلاص انت من اول الاكسكيوشن بيتم الموضوع. طيب يبقى اذا كل عمليه من دول دايركت اند مانج بروجكت اكسكيوشن ديت بالهدف منها الاوتبوت بتاعها ديليفرابلز. الفيريفاي سكوب الاوتبوت بتاعه اكسبتد ديليفرابلز، ان خدت الاكسبتنس. البرفورم كواليتي كنترول الاوتبوت بتاعه الفاليديتد ديليفرابلز. الكلوز بروجكت اند فيز الاوتبوت بتاعه ايه هو الفاينل برودكت او الفاينل سيرفيس او ريزلتس. لو انتوا تفتكروا في اول محاضره خالص لما كنا بناخد الانيشيشن خدنا وراه على طول مين؟ كلوز بروجكت اند اور فيز، وقلنا لكم ساعتها ان من اهم الاشياء في داي ماينس 1 خلاص يعني يوم ناقص 1 عمليات، خلاص زي ما كده ايه بنقولها في النطاق العسكري، في يوم ناقص 1 عمليات خلاص اللي هو اليوم ناقص 1 مشروع، اللي هو قبل ما تبتدي المشروع لازم تفكر في مين؟ في الكلوز اوت بتاع البروجكت. عرفنا ليه ساعتها احنا بقى فكرنا في الكلوز اوت بتاع البروجكت؟ لان انت اخر الحلقه هي الكلوز اوت بتاع البروجكت، هي الديليفربل، فلازم تفكر في الديليفربل بتاعتك دي هتسلمها ازاي. تمام؟ وبالتالي تقدر تعمل ايه الدوكيومنتيشن والكلام كله وانت ماشي. طيب احنا زي ما اتعودنا دايما العمليه دي اي عمليه بناخدها اي بروسيس بناخدها عشان تتم بيلزمها مدخلات وبيلزمها ادوات عشان يعني زي خلاط كده، وبيلزمها بعد كده بعد المعالجه ان هي بتخرج لي مخرجات. الفيريفاي سكوب بدخل لها البروجكت مانجمنت بلان، بدخل لها الريكوايرمنتس دوكيومنتيشنز، بدخل لها الفاليديتد الريكوايرمنتس تريسابيلتي ماتريكس، بدخل لها الفاليديتد ديليفرابلز. اوكي؟ طيب كل دول لما بدخلهم انا لعمليه الفيريفاي سكوب، هعمل فيريفاي بايه؟ التولز بتاعتي او التكنيك بتاعي ايه؟ قال لك عندكش غير حاجه واحده بس، انسبكشن. هتعمل انسبكشن تشوف ايه الديليفرابل ده مقبول ولا مش مقبول. هيطلع من هذه العمليه ايه؟ هيطلع منها اكسبتد ديليفرابلز، وبالتالي بعدها تعمل كلوز للبروجكت او الفيز، يا اما يطلع فيها بعض العيوب في الديليفرابلز بتاعتك يبقى بتعمل تشينج ريكويستس وتبتدي تعالج الامور، وبعدين في كلا الحالات بيطلع عندك بروجكت دوكيومنتس ايه ابديت. والله يا باشمهندس احمد مصطفى عملنا سالنا الزملاء كلهم قالوا في صوره. الزملاء في صوره ولا ما فيش؟ باشمهندس احمد في مشكله اكيد عندك في الجافا. لو الصوره باينه عند بقيه الزملاء وعندك انت ما فيش، يبقى انت عندك مشكله بقى ايه؟ اقفل الكلاس وافتحه تاني. اقفل الكلاس وافتحه تاني. خلاص ده سريع. يعني البروجكت مانجمنت بلان كلنا عارفينها، خطه ايه؟ اداره المشروع، والريكوايرمنت دوكيومنتيشن اللي قلنا قبل كده بمسك كل ستيك هولدر واشوف ايه الحاجات المطلوبه، او في نفس الوقت بجمع السكوب بتاعي وبعمل منه الايه ريكوايرمنت دوكيومنتيشن. والريكوايرمنت تريسابيلتي ماتريكس مرينا عليها قبل كده، قلنا دي عباره عن مصفوفه خلاص بتمكنني من ان انا اتابع كل ايه ريكوايرمنتس موجود. الفاليديتد ديليفرابلز من اسمها معروف اللي بتخرج لي من البرفورم كواليتي كنترول ان الحاجات بقت اوكي. طيب بعد كده الانسبكشن، بعمل انسبكشن. اكسبتد ديليفرابلز معروفه. التشينج ريكويست قلنا على حسب ما يطلع عندي في الاكسبتنس كرايتيريا اوكي ولا مش اوكي. بعد كده البروجكت دوكيومنتس ابديت، دي بناء عليها يا اما طلع عندي تشينجز يبقى هعمل تشينج لوجز ابديت، يا اما بقول ان الدوكيومنت دي ممكن اكون محتاج اعمل ابديت فيه ايه؟ في السكوب نفسه. خلاص؟ طيب بعد كده عندي الكنترول سكوب. احنا عملنا فيريفيكيشن على السكوب. انت عايز الكنترول سكوب. هو حقيقة الكنترول سكوب يسبق الايه؟
الفيريفاي سكوب. كنترول سكوب انت عندك ايه بيتعلق بان انت تتاكد طول ما انت ماشي وتعمل تشيك على ان انت ما حصلكش ديفيشن عن الايه السكوب بتاعك، وفي نفس الوقت بتعمل مونيتورنج للبرفورمانس انا ماشي ازاي. خلاص، ودي الحته اللي فيها بيرفورمانس اندكس بتستخدم لايه للتعبير عن مدى التقدم. طيب الكنترول سكوب قال لك انا هحتاج منك البروجكت مانجمنت بلان، هحتاج منك الورك بيرفورمانس انفورميشن، احنا عاملين ايه، وضعنا المالي ازاي، وضعنا في التايم ازاي، كل دي اندكس. تمام. والريكوايرمنتس دوكيومنتيشن والريكوايرمنتس تراسابيلتي ماتريكس والايه الاورجنايزيشنال بروسيس اسيتس، دول بتوديهم لحاجه اسمها فاريانس اناليسيس. هو ده اللي هيطلع لنا النتائج اللي تقول لنا احنا فين في الكنترول سكوب. خلاص، اطلع منها الورك بيرفورمانس ميجرمنتس، واطلع منها اورجانيزيشنال بروسيس اسيتس ابديت، واطلع منها التشينج ريكويستس لو في حاجه، واطلع منها البروجكت مانجمنت بلان ابديتس، واطلع منها البروجكت دوكيمنت ابديتس. طيب جزاكم الله خير اخي جست 132. طيب يا باشمهندس احمد، احنا مش في صفحه كام، احنا خلصنا الشابتر بقى. احنا هنروح دلوقتي، احنا كده خلصنا المونيتورنج اند كنترول فيما يتعلق بالسكوب، هنروح للمونيتورنج اند كنترول فيما يتعلق بالايه التايم مانجمنت. تمام، اللي هي باخد فيها الكنترول سكيدول. تمام. طيب الكنترول سكيدول امتى بيبتدي؟ طيب في صفحة كام يا باشمهندس احمد؟ انت هتروح لشابتر 6 صفحة 178. طيب الكنترول سكيدول بتبتدي من لحظة ما انت بتاخد ابروفال على الايه السكيدول، واصبح عندك سكيدول بيز لاين. لو تفتكروا تعريف السكيدول بيز لاين كان هو ايه؟ كان هو السكيدول بيز لاين كان هو السكيدول بتاعك بس ابروفد. مجرد ما يبقى السكيدول بتاعك ابروفد بيتحول للسكيدول بيز لاين. تمام كده؟ طيب والسكيدول بيز لاين بقى خلاص احنا عرفنا ان عندي سكيدول بيز لاين، هبتدي ايه اعمل كنترول عليه. تمام. يعني ايه هعمل كنترول عليه؟ والله هبتدي اشوف نفسي انا فين. خلاص انا فين من الاسامبشنز اللي كانت محطوطه، وابتدي اعمل متابعه زي اللي كلنا بنعملها، الابديت بتاع السكيدول والكلام ده كله. تمام. طيب البروجكت ايه المدخلات بتاعته؟ المدخلات بتاعته هتدخله البروجكت مانجمنت بلان والبروجكت سكيدول والورك بيرفورمانس انفورميشن والاورجنايزيشنال بروسيس اسيتس. التولز بقى عندك المره دي اللي بتستخدمها في الكنترول كثيره جدا، يا اما بيرفورمانس ريفيوز، يا فاريانس اناليسيز، يا بروجكت مانجمنت سوفت ويرز تستخدمها. خلاص، اللي هو انت ممكن تعمل كومبيرنج ما بين اثنين سكيدول في ثواني لو استخدمت حاجه اسمها كلين بيجر في السوفت وير بتاع البريمافيرا. تمام. وبعد كده عندك الريسورس ليفلنج وشفناها قبل كده، والوات اف سيناريوز اناليسيز، وادجستنج الليدز اند لاجز، والسكيدول كومبريشن والسكيدول سكيدولينج تول. هيخرج لك ورك بيرفورمانس ميجرمنتس، ويخرج لك اورجانيزيشنال بروسيس اسيتس، ويخرج لك تشينج ريكويستس، ويخرج لك بروجكت مانجمنت بلان ابديت، ويخرج لك بروجكت دوكيومنتس ابديتس. اعتقد الزملاء اللي معانا من زمان احنا خلاص اتعودنا، بقينا عارفين الاوتبوتس والانبوتس والتولز والكلام ده كله، حتى بقينا ينفع نستنتجهم من قبل ما نقول مين هم. تمام. الانبوتس ما فيهمش حاجه غريبه علينا، كلهم معروفين، بروجكت مانجمنت بلان، بروجكت سكيدول، الورك performance information and organizational process assets.
تمام. الزملاء الجداد ما تشغلوش بالكم ان شاء الله عز وجل، قريبا لما نخلص بس الدوره دي هيكون في، حتى ممكن يكون في احد الزملاء تفرغ خلاص، هيكون افضل مني كثيرا وهيدي لكم دوره اسرع ومكثفه ان شاء الله عز وجل. تمام. فالتولز والتكنيكس بيرفورمانس ريفيوز خلاص بتبتدي تشوف المشروع ماشي ازاي، بيحصل له بروجرس ازاي. تمام. وفي عندنا خلينا هناخد عليهم في مره قادمه بعض التطبيقات في الامتحانات في المسائل. هتلاقي في حاجه اسمها عندك الايه البرفورمانس اندكسز خلاص، ديت عندك هتلاقي حاجه اسمها سكيدول بيرفورمانس اندكس خلاص، وهنشوفه لما يطلع بواحد او اقل من واحد او اكتر من واحد التعبيرات بتاعته بتبقى ايه. الفاريانس اناليسيس برضو بتقارن ما بين الاوريجينال والبروجريس بلان، وقلنا افضل وسيله ممكن تعمل بيها الموضوع ده انت اصلا لو حتى بتقارن بين مشروعين ممكن تقارن بكليندلر او زي ما قلنا، او ممكن اوريدي انت عندك تقارنه بتحط واحد فيهم بيز لاين وتحط الثاني ابديت ليه وتقارن ما بين الاثنين مفيش مشكله. بس انت لو عندك نسخه بقى ونسخه والاثنين حتى مش محطوطين على بعض خلاص بتقدر تستخدم كليندلر حتى لو بتقارن ما بين مشروعين مختلفين. تمام. البروجكت مانجمنت سوفت وير هو السوفت وير اللي هتستخدمه في هذه القصه زي ما قلنا كده. بريمافيرا من افضل الحاجات الموجوده. ريسورس ليفلنج قلنا ديت زمان كلنا لو نفتكر قلنا بشوف الريسورسز بتاعتي ما ينفعش اجيب النهارده 1000 عامل بكره اقول لا ده انا عايز 100 بعد اقول عايز 1000، فبعمل ليفلنج للريسورسز بحيث يبقى الموضوع لا ده انا عايز افرج 500 بحيث ما يبقاش الدنيا فجاه محتاج كميه كبيره فجاه مش محتاجهم خالص. تمام. طيب وات اف سيناريوز، في وات اف سيناريوز موجوده هتلاقوها عندكم في ما يسمى بمونت كارلو اناليسيس. مونت كارلو اناليسيس اللي هو هتلاقوا له سوفت وير بيعمله اللي هو بيرت ماستر تبع برضه اوراكل بريمافيرا. تمام. دوت بمنتهى البساطه بتعمل له تدخل له انت هديك يعني ايه هو الوات اف اناليسيس. بتقول له مثلا انت النهارده عامل استيميشن للديوريشن دي اللي هي 100 يوم في الاكتيفيتي ده، وفي الاكتيفيتي اللي بعديه 50 والاكتيفيتي اللي بعديه 60. الاكتيفيتي نمره 1 انت بتقول له 100 يوم بلس اور ماينس 10 ايام. الاكتيفيتي نمره 2 بتقول له 50 يوم بلس اور ماينس 20 يوم حسب الانسرتينتي بتاعتك في كل اكتيفيتي. تمام. فبتدخل بقى انت النهارده عايز تعمل مثلا المده المثلى او الاقصى المده المثلى اللي هيخلص فيها المشروع خلاص الاكثر توقعا خلاص. فبتدخل الكلام ده كله الداتا دي كلها وهو بيبتدي يحسب لك مونت كارلو اناليسيز يقول لك انت المشروع بتاعك تقريبا لما هتدخل له الاكتيفيتي 1 بلس اور ماينس كذا في المية، 2 بلس اور ماينس كذا في المية، هيطلع لك في الاخر المشروع بتاعك يقول لك ده يخلص بلس كذا بلس اور ماينس كذا كتوتال. ودي بتستخدمها في ممكن حتى في بدايه عمل السكيدول او حتى وانت بتعمل البروجرس. بعد ما تعمل البروجرس بتاعك خلاص عايز تدخل له برضه وات اف اناليسيس، تبتدي الاكتيفيتيز اللي انت كانت عندك عليها في اول قبل ما تعمل ما تبتدي في المشروع كان في انسرتينتي مخلياك عامله مثلا اكتيفيتي اوريجينال ديوريشن هتبقى كذا بلس اور ماينس 10% او 20% او خلافه. بتكون انت هات لك الرؤيه اكتر، ممكن تغير النسب دي وتعمل مونت كارلو اناليسيس على السكيدول اللي معاك واللي معمول له ابديت عشان تقدر تطلع الموست لايكلي ديوريشن ايه اللي هيحصل بالظبط انت هتخلص تقريبا في قد ايه. ادجست ليج اند لاجز ديت انت عندك قلنا اللاج هي ان انا اخر نشاط، يعني مثلا اقول ان انا هبتدي الاكتيفيتي ايه مثلا ولما يخلص خلاص هيبقى عندي يبدا مثلا قبل ما ينتهي مثلا هبتدي اكتيفيتي اخر قبلها بيومين 3 فدي يبقى عندي حاجه بنسميها الليد هي ان انت بتسرع المشروع. فانت مثلا قلنا الاكتيفيتي دي بدل ما يبدا بعد ما الاكتيفيتي ما يخلص خالص نهائي، لا ده انا هبتدي قبل ما الاكتيفيتي ما يخلص بيومين
خلاص دي اللي بنسميها دي. لاج هي ان انا اقول لا ده انا عندي الاكتيفيتي ايه لما يخلص بعدها بيومين هبتدي في الاكتيفيتي ايه بي. تمام. فانت هنا وانت بتعمل مونيتورنج اند كنترول لما بيظهر لك بقى في المشروع ان عندك تاخير او خلافه بتبتدي تظهر تحاول تتصرف في الليد اند لاجز. تحاول مثلا اكتيفيتي كان هيبدا بعد نهايه الاولاني ب5 6 ايام لا تتصرف بحيث تخليه يبتدي بعد نهايته مثلا بيوم عشان تعوض تاخير. تمام. السكيدولينج تولز بقى هم الايه السكيدول تول اللي انت بتستخدمها مع مانوال ميثود خلاص علشان تشوف تحقق تحليل النتورك السكيدول نتورك بتاعتك زي مين؟ زي لو تفتكروا ال AON اللي قلنا عليها activities on nodes والاكتيفيتيز on arrows. قبل كده اخدنا حاجتين خلاص قلنا activities on nodes واكتيفيتيز on ايه on arrows اللي هم قبل كده قلنا عليهم طريقة التمثيل بتاعتنا في الCVM. تمام. الاوتبوت بقى هيطلع لك يا اما ورك بيرفورمانس ميجرمنت يا اما اورجانيزيشن هيطلع لك كل الاتي. هيطلع لك ورك بيرفورمانس ميجرمنتس اللي هي الاندكسز بتاعتك وهيطلع لك اورجانيزيشنال بروسيس اسيتس ابديت خلاص انك هتعمل ابديت للنولج بيز بتاعتك. وبعد كده ممكن يطلع لك نتيجه ذلك تشينجز ريكويست حسب اذا كنت ماشي على السكيدول اللي محطوط قبل كده ولا لا. البروجكت مانجمنت بلان ابديت طبعا انت عندك قلنا السكيدول ديزلاين موجود وانت ممكن وانت بتعمل مونيتورنج اند كنترول تضطر تعمل سكيدول كومبريشن او تضطر تعمل اكسلريشن معينه فبالتالي كل دوت بيعمل ابديت للبروجكت مانجمنت بلان نفسها. تمام. البروجكت دوكيومنتس ابديت والله ساعتها انت كده كده بتطلع ابديت للسكيدول وكده كده بيطلع اكزيكتيف سامري للسكيدول خلاص وبتشوف المايلستونز بتاعتك متحققه ولا لا. فكل دوت بيعتبر من ضمن الدوكيومنتس خلاص اللي بتعمل ابديت لدوكيومنت كانت سابقه موجوده في المشروع. فدي عشان كده بتقول عليها بروجكت دوكيومنتس ايه ابديت. كده سريعا نكون مش عايز ادخل في حاجه رابعه. احنا كده خدنا 3 بروسيس من المونيتورنج اند كنترول هم كلهم 10 خلاص. ناخد المره الجايه 3 او 4 واللي بعدها 3 او 4 نبقى خلصنا المونيتورنج اند كنترول. في اي اسئله بالنسبه لنا النهارده كده؟ مميزات مونت كارلو انت بتقول لك يعني هي مونت كارلو تقدر تقول عليها كده انت بتحسب بيها احتمالات خلاص. انت بتحسب بيها احتمالات يعني عندك مثلا نشاط هيقعد 5 زائد او ناقص 3 ايام واحد تاني 10 ايام زائد او ناقص يومين واحد تالت مثلا 15 يوم زائد يومين او ناقص 3 ايام هيخلص 12 يوم ويخلص 17 يوم. بس بتدي لك ايه الاحتمال الاكثر احتمالا المده الاكثر احتمالا لتنفيذها. بس مميزاتها هي ادت لي الموست لايكلي انفورميشن duration سوري. مش هيحتاج منك اكتر من كده في امتحان البي ام. طيب انا قبل المهندس اشرف نصر موجود؟ المهندس اشرف نصر موجود ولا لا؟ مش موجود ها؟ طيب هنستأذنكم بقى يا جماعة. المهندس اشرف نصر موجود اهو.
طيب يا باشمهندس اشرف، هتدي الزملاء كونتاكت يتواصلوا معاك. احنا محتاجين منكم متطوعين لمعهد اداره التشييد والمشروعات. ان شاء الله عز وجل المعهد بيبتدي يوم 15 اللي جاي، 15 اكتوبر، ومن يوم الجمعه اللي جاي في دورات محاسبه ماليه، يا ريت دي كل المهندسين يحضروها. 7 اكتوبر ان شاء الله من 8 ل 10 صباحا، تمام، مع الدكتور جلال هو اللي هيديها. فباشمهندس اشرف هتبعتوا لنا الافضل، مش تبعتوا لنا الافضل يا جماعه اللي هيحب منكم يشارك كمتطوع، مش تدريس. احنا محتاجين طقم اداري للمعهد، محتاجين طقم اداري للمعهد يساعد المهندس اشرف هو والمهندس هيثم المنسي، مسؤولين عن الايه، عمليه التنسيق. خلاص، وهم محتاجين معاهم هيكل. خلاص، فيا ريت اللي منكم يحب يشترك معاهم في الهيكل في التنظيم، خلاص، يبعت لهم رساله فيها الايميل بتاعه، ويا ريت لما يبعت لهم الايه بروفايل فيسبوك عشان يقدروا يدخلوه على مجموعه عمل على طول، تمام، ويتواصلوا معايا ان شاء الله عز وجل، بحيث يبقى لما بنفتح يوم 15 احنا الساده الدكاتره كل واحد جاهز بالمواد بتاعته. خلاص، هيتعطى بلاش اقول اسماء حالا، بس يعني احد الاساتذه الافاضل، اساتذه اداره المشروعات في احدى الجامعات المصريه المشهوره، هيدي لكم سكيدولينج، هيدي لكم بلاننج، في فرق بين السكيدول والبلاننج، وهيدي لكم الكوست كوست كنترول، وفي دكتور هيدي الكونتراكت مانجمنت، كونتراكت مانجمنت اند كليمز، في ساده افاضل هيدوا لكم موديولز في العماره والتصميم المعماري والبرامج اللي بتستخدم بقى، سواء كانت 3 دي ماكس بعد كده واوتوكاد وخلافه. في ايضا سلسله متكامله حزمه لمهندسين بقى التنفيذ حسب الجوب تايتل، تمام، زي حزمه اخرى للديزاين، تمام. طيب نشكركم وجزاكم الله خيرا جميعا. يا تبعتوا للمهندس اشرف، خلاص، يا تبعتوا لنا على الانفو، يا تدخلوا تملوا الشيت اللي موجود على الموقع اللي هو تطوع للعمل في فريق العمل. خلاص، تمام، واختاروا الايه المره الجايه ان شاء الله يا باشمهندس احمد. خليها يوم 2 لا ثانيه واحده، 2 3 اكتوبر في الحدث الكبير بتاع اللغه العربيه. خليها ان شاء الله يوم الثلاث ان شاء الله عز وجل في نفس الموعد، الاربع في نفس الموعد افضل. اوكي خلاص، الاربع في نفس الموعد ان شاء الله. الدورات في جدول تابعنا على الفيسبوك، وفي جدول محاضرات نازل، وفي جدول هينزل بقى المعهد اداره المشروعات كل دكتور بالمقررات بتاعته ان شاء الله عز وجل. والله يا باشمهندس احمد معاك حق يعني، بس يعلم الله بقى احنا بنجيب الوقت منين عشان نستقطعه. كلام اكيد الاربع ان شاء الله عز وجل. موقعنا على الفيسبوك يا باشمهندس اشرف، اديله الموقع على الفيسبوك بعد اذنك. كلام اكيد يا باشمهندس احمد ان شاء الله عز وجل، الاربع ان شاء الله. طبعا ممكن من كل حته، من خارج مصر من جوه مصر، ما هو كله اونلاين. خلاص، الزميل ده اللي كان بيسأل على الموقع فين والكلام دوت، خد الداتا كوبي عشان نقفل الكلاس. يا ريت ياخد الداتا من الشات بقى، ياخد نسخه منها.
تمام خلاص، يبقى خلاص كده، جزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.